مع موافقة الجانبين وطرفي التفاوض على هذا الاتفاق، جاري العمل على إنهاء كافة الإجراءات التنفيذية خلال هذه الليلة، ومن ثم بعد ذلك سيتم اتخاذ الإجراءات الداخلية لدى الحكومة الإسرائيلية، ومن بعدها يبدأ تنفيذ الاتفاق في يوم الأحد 19 من يناير. يسلموا. والله نتحلى، والله انا اللي بدي اتحلى، انا اللي بدي اتحلى. يسلموا عمي، يسلموا. تفضل انت.